السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم 17 من شهر يوليو لعام 2026. اليوم 1 من شهر محرم، عام جديد هجري جديد إن شاء الله. ينعاد علينا وعليكم باليمن والبركة. اليوم الأربعاء، تقريبا إن شاء الله 25 كيلو من العدس. بنت الفخار ثوم بصل ملح زيت للرز، زيت للعدس الطبيخ، 15 كيلو من الرز، ليمون بصل. طبعا يا جماعة وأخوة، الوضع صار صعب في قطاع غزة. الوضع الاقتصادي سيء، انهيار في الوضع الاقتصادي. المزارع اللي كان يزرع أرضه ما فيش أرض، فيش مية للزراعة. لا اقتصاد، لا مصانع، لا مباني، لا إشي. إحنا عايشين بدون كهرباء، بدون مياه، بدون. إحنا في فصل الصيف لا بنشرب مية باردة، كل المية اللي بنشربها مية سخنة. عايشين على الصدقات وعلى التبرعات. إذا راحت التبرعات وراحت الصدقات، صارت كارثة. قطاع غزة كله حيموت، الناس حتنتكب، الناس حتتدمر. الأطفال كيف بدهم يعيشوا؟ إحنا مرينا في 3 مجاعات يا جماعة. أطفالنا عندهم سوء تغذية. النساء الحوامل دمهم 9، فيش غذاء، فيش أكل، فيش شرب. الوضع صعب. فبنتمنى انكم تساعدونا وتضلكم مستمرين معنا، لو بالقليل القليل ربنا بيبارك فيه. أجر موصول ولا إشي، ولا أجر مقطوع زي ما بيقولوها. والحسنة بعشرة أمثالها، والله يضاعف لمن يشاء. وإن شاء الله الله يتقبل منكم. بارك الله فيكم، الله يجزيكم كل الخير إن شاء الله.